تفضلوا قعدوا وين ما بدكم. قد عمرك؟ أنا 7. أنا 8، 8:30. هي قهوة. ممكن عزبكم تقعدوا على هالطاولة تنزل الإفطار؟ مع إنه عندي كيسان كتار شوكولا ما باكل، ما باكل. يعني إذا أنت بدك تقعدي هون بعرف نتخبى. حضرتك من وين؟ أنا من سوريا. هيا هلا. حضرتك؟ من بيروت. تشرف حبيبتي. كم ولد عندك؟ عندي ولدين. ما شاء الله، خليك يا الله يسلمك يا رب. لازم إن شاء الله تعملوا زيارة. إن شاء الله إن شاء الله.